كتكون عنده الكرش. دخلنا عليك بالله، واش كتهضري بصح؟ وحق الله العظيم، وحق الله العظيم نموت على الراجل اللي عنده الكرش ويكون طويل وعنده الكرش. رفقي راهم كيهبلوني عباد الله. انا قلت لك ما يخدم ما يردم، انا نخدم عليه يكون في هذا الشيء. لا اله الا الله. مالك؟ انا قلت لك راه انت غادي تبدا تضحك. ها شفتي؟ لا لا، انا غير متبع معاك. انا راه انت اللي غتزوجي، راه انت اللي غتدفني ولا غيدفنك، ماني انا سوقي. يعني بغيتي سداري مزيدور. بغيت لك الرضا وتكون ديك الكرشه الفقيه اللي كرش نيت. تعرف دوك الرجالة الكبار اللي كانوا بكري عندهم ديك الكرش بحال هكا مدليه وكاكا فقيه. مالك؟ اي تكون خارجه شوية على هكاكا الفقيه. اي بغيت لك الرضا هي الفقيه. اي انت طفيتي لنا البوطه الله يرحمك. ماشي انا، طبولتك اللي محروقة. البوله طفيتي علينا الشك والله والنبي رسول الله. واخا لالا بغيتي يكون كرش. الكرش عنده ضروري.